ما يمكنش على فرحه فرحنا والله، حتى لدرجة الصوت ما بقاش عندنا. وقبل الماتش خلقنا واحد الجو عائلي اللي داز vraiment زوين بزاف وحيدنا stress. ونهار الماتش ومن قلب stress، وما نخليش هاد الالوان الرائعة دوزني غير هكاك بلا ما نخلي لكم واحد الوصفة اللي رائعة وعندنا الاعجاب ديالكم. كيف كنعرفوا كاملين، كون عندنا ال papier ديال la cuisine، كل دار متوفر فيها هاد ال papier. البنات، راه فيه عده استعمالات، ماشي فقط غير نمسحو به يدينا، لا بل هو اكثر من ذلك. ممكن نستعملوه في بزاف ديال الحاجات، والاستعمالات ديالو غنعطيها لكم كاملة البنات، وكذلك غنعطيكم معاه الوصفة التعطيريه الخطيره. مثلا ملي كتبغي تخزني الملوي، كتفرقي به الملوي باش ملي كتجي تاخديه ما كيتلصقلكش الملوي مع بعضياتهم. عندك شي حاجة في ال congélateur ما بغيتيهاش تلصق مع بعضياتها، ممكن تفرقي بهم. والوصفه التعطيريه يا البنات راه رهيبة جدا. كتجيبي soit Sanicroix، soit كتجيبي داك المعطر ديال الملابس، ولا كتجيبي Goutte à Goutte، ولا كتجيبي شي بارفان عزيز عليك، ولا كتاخدي معطرات الجو كيف ما كتشوفي معايا في الصوره. كتاخدي هكا شحال 4 5 les mouchoirs على حسب انتي شحال بغيتي البلاصة تعطريها، وكترشي عليها المعطر ديالك، معطر الجو ولا البارفان ولا قلت لكم السائل ديال المعطر الملابس، اي حاجة بغيتيها. كيف قلت لكم، كتعطري مزيان هذاك ال mouchoir ديالك كيف ما كتشوفي في الصوره. كما الا كان Sanicroix كتفزكيه بالوسط وكتنيها، والا كان سائل كذلك ديال الملابس كتعطريه غير من الوسط وكتنيها كما كتشوفيني في الصوره. انا هنا درت Golden Dust ودرت بومبوسه، جوج ديال الريحات. هانتوما غتشوفوا البنات فين غادي نحطو. ايوا هنايا انا جبت بومبوسه درتها من مور المراية كيف ما كتشوفوا في الصوره. vraiment البنات، فين ما تدخلوا للكوزينه غتبقاو تشموا واحد الريحة خياليه، واحد الريحة فنه، و bien sûr تبقاو تبدلوها مرة في السيمانه. وبالنسبة للثانيه درت هنا Golden Dust، غادي ديروها في شي مخده ما كتنعسوش عليها ديال الصالون ولا ديال ال séjour كيف ما كتشوفوا هنايا. صافي، كديروها وكتغطسوها لداخل وكتنساوها. vraiment فين ما تحركوا ديك الوسيده وفين ما تجيو جهة الصالون ديالكم غتبقاو تشموا واحد الريحة هائله. وهاد العملية تكرروها مرة في السيمانة كيف قلت لكم باش تبقى معكم الريحة دائما. والاستعمال الثالث هي كديروها ما بين الملايات ديالكم، ومنين تجيو ديروها ما بين الملايات ما ديروش Sanicroix، ضروري ديروا شي معطر ولا ديروا شي بارفان نتوما كتعجبكم. وهاد النصيحة بغيت نعطيها لكم البنات، ما كرشوش المعطر في الهواء، ضروري ما كرشوه على شي مخده كيف ما كتشوفوا فحال هكا، باش ديك المخدة كتشد لينا الريحة وكتبقى معنا لمدة اطول. وهنا ساليت من الوصفه، واكيد غنبقى مع هاد الاجواء الجميلة ديال ان شاء الله باذن الله يا ربي نبقاو غاديين وكنربحوا كاع les matchs، ويا ربي باش يعرفونا باننا حنا خديناها عن جدارة واستحقاق، ماشي كيف ما تيقولوا حنا غير داكشي وقع لنا في قطر غير مجرد حظ. وديما رايتنا غتبقى ديما في العلاليه سيدي ربي الحبيب، والله ينصرنا على كل من عادانا. وهنا تنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.